السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. ربنا يعدي الأزمة بتاعتنا على خير إن شاء الله. خرجنا منها ونحن سالمين غانمين بإذن الله. الكورونا والفوبيا. الكورونا ايه علاقتها بالفوبيا؟ أي إنسان طبيعي بيقلق ويخاف ويبقى عنده حرص من إن هو يعدي المرحلة دي على خير. كان طبيعي جدا إن الناس تهتم بالتعقيم الزيادة في البيت او خارج البيت حتى، واطفالنا. ده مهم جدا طبعا ان احنا نعقمهم وان احنا نديهم وسائل الحماية الكفاية ان هم ما تعرضوش لاذى الفيروسات زي مثلا الكورونا. طيب، ايه هي الفوبيا الاول؟ الفوبيا كلمة يونانية معناها الرهاب او الخوف الزائد عن الحد. بتتلخص في ان لما انسان بيمر بمرحلة معينة وبتسيب اثر نفسي فيه، فبيفضل الفكر بتاعها موجود جوه العقل اللاواعي بتاعه. بمعنى ايه؟ بمعنى ان انا حصلت لي مشكله مثلا من مكان عالي، فاصبحت كل ما اجي اطلع مكان، مجرد ان انا اطلع دور زياده ولا حاجه، احس بقلق نفسي واحس ان انا اعصابي مش قادر اشيلها وايديا مش قادره تتحرك وخايف دايما وحاسس ان انا محتاج اقعد في مكاني، ما ينفعش اكمل مشي، ما ينفعش اكمل وقوف حتى ولا ابص في مكان عالي. زي برضو الناس اللي بتخاف من الاسانسير او الحشرات او من الفيران او الحاجات دي. دي كلها بتبقى نتيجة من ان انا شفت موقف معين، والموقف ده عمل لي بلوك في اللاواعي عندي، ان انا كل ما اجي اقابل نفس الموقف يحصل لي ان الذاكرة عندي بترجع للموقف القديم، فبيزيد حالة القلق عندي. واحنا مش محتاجين كده. احنا عارفين كويس ان الجسم البشري بطبيعته بيفرز هرمونات ومضادات حيوية ضد اي فيروس او ضد اي شيء بيهاجم الجسم، وبيقدر يتعافى بنفسه لنفسه، ان هو يقدر يتعامل في عملية الاستشفاء لوحده. طيب لو احنا ما خدناش بالنا من الحتة دي، ايه اللي هيحصل؟ اللي هيحصل ان انا الجزء اللي كان بينفعل عندي دوت وبيخرج المضادات الحيوية اللي في جسمي بيقل، وبالتالي بتزيد قصاده حاجات تانية، منها القلق الزائد عن اللازم والفوبيا الزيادة عن اللازم. فطبيعي ان انا بتبقى عندي الاماكن دي في جسمي قبل ان هي يعتدي عليها الفيروس او ان هو يخش يدمرها. احنا مش محتاجين الكلام دوت. احنا الحمد لله قادرين دايما ان احنا نتخطى الكلام ده، وقادرين دايما ان احنا نكون في افضل حال، بس نتبع الوسائل المناسبة، ونتبع وسائل الحماية الشخصية، اللي هي اول دفعاتها مثلا اللي هو تعقيم الايدين، تعقيم الوجه، تعقيم البيبان، تعقيم البيت ككل. ان انا البس ماسك حتى لو لزم الامر، برغم ان الماسك مش ضروري قوي الا لو انا عندي برد او الكلام دوت، لان احنا عرفنا ان منظمه الصحه اتكلمت في ان ان الفيروس ده او الفيروسات بطبيعتها بتتنقل عن طريق الرذاذ دوت. انا ممكن اقابله في ايدي او اقابله في وشي، فاحط ايدي على عينيا او على بقي فينتقل الي الفيروس. انما لو انا مثلا معقم ايدي كويس وقافل الجزء بتاع الانف والفم ده، فاكيد مش هيوصلني حاجه. يعني ممكن البس جلافز كمان لو لزم الامر. احنا اليومين دول اهتمامنا كله ان احنا ان شاء الله ربنا يكرمنا ونعدي الاسبوع ده، الاسبوع الثالث والاسبوع واول اسبوع الرابع على خير باذن الله، والدنيا بالنسبه لنا هتبقى كويسه، هتبقى افضل ان شاء الله. احنا ان شاء الله هنعدي باذن الله، هنعدي. الحكومه المصريه كانت جريئه جدا، انا بحييها على اتخاذ قراراتها، ان هي كانت سباقه في ان هي تاخد خطوات ايجابيه دايما من اول الازمه. وموضوع حظر التجوال ده مهم جدا خصوصا في الفتره المسائيه. يا جماعه، الفوبيا دي
ناتجة من ايه؟ ناتجة من السيل الهائل والكم الهائل من المالتي ميديا اللي احنا بنشوفه، نشاط الاخبار، بنشوف كل يوم نشاط اخبار وبنتابع باهتمام التلفزيون والسوشيال ميديا، والناس اللي عماله تعترض والناس اللي عماله تتعب، وفيديوهات تجيلك من هنا ومن هنا، واحنا مش واخدين بالنا ان في ناس وظيفتها دلوقتي ان هي تنقل لنا فيديوهات لخراب، فيديوهات لناس بيغمى عليها، ناس في المترو تعبانه، ناس مش عارف ايه، ناس بتحتاج الكلام ده، ناس متدربه عليه كويس وناس بتاخد منه فلوس. في ناس في تركيا دلوقتي قاعده في الوقت اللي احنا بنتكلم فيه ده، قاعده بتخطط للكلام ده. ربنا يا رب يبتليهم بما يستحقون، انا مش هادي عليهم. بس هم بيأذونا نفسيا وبيأذوا بلدنا، فاكيد احنا مش هنستسلم لكلام زي كده. واحنا قادرين ان احنا لو دعينا، لو فكرنا ندعي عليهم نجيب اجلهم، في ساعتها هيجي اجلهم ان شاء الله بالامين. طيب احنا ازاي نوقف موضوع الفوبيا دوت؟ لان احنا ان شاء الله لما نعدي الازمه مش عايزين نسيب اثر نفسي في حياتنا. نوقف موضوع الفوبيا ده ان احنا نقطع السيل اللي نازل علينا من المالتي ميديا، ان احنا ما نتفرجش على نشرات وما نتفرجش على اخبار. نوقف موضوع السوشيال ميديا شويه، نهديه. احنا بطلنا المره اللي فاتت كنا اتكلمنا عن موضوع الشير فوقفنا موضوع الشير. دلوقتي مهم قوي قوي ان احنا نقل على قد ما نقدر في متابعه الاخبار، وده بيحصل فين وده بيحصل فين. ان انا استبدل الفكره اللي موجوده عندي بفكره تانية، ان انا اوجد لنفسي افكار جديده ممكن ابني عليها الاستراتيجيه اللي انا في حياتي اللي انا عايز ابنيها الفتره الجايه. الناس احنا دلوقتي معظم الناس قاعده في بيوتها، فممكن يا جماعه نهتم ان احنا نقرا، نهتم ان احنا نتفرج على فيديوهات تنميه، ازاي انمي قدراتي، نلعب رياضه. عندنا فرصه كويسه جدا ان احنا نربي اولادنا بطريقه مختلفه، كنا الاول مش فاضيين. يا جماعه انتوا في اجازه، الستات جزاهم الله خير تعبوا معانا، تعبوا في التربيه وتعبوا في كل حياتهم. ممكن وقت ظريف جدا ان انتوا تقعدوا مع اولادكم بقى، لا في مذاكره ولا في قلق ولا في ضغط نفسي عليكم. فممكن يعني تهتمي بالبنات ان انت تعلميها ازاي تساعدك، تعلميها ازاي ترد، ازاي تلبس، ازاي تتكلم. ده وقت كويس جدا. اولادكم محتاجين ان هم يبقوا اقوياء شويه، فمحتاجين اقوياء بالعلم، محتاجين ان هم يقروا، محتاجين ان هم يتفرجوا على فيديوهات مهمه، مش فيديوهات مطربين واغاني والكلام ده، لا، فيديوهات مهمه ان هم يتعلموا فيها ازاي يحققوا. شفنا دلوقتي ان الاطباء اهم حاجه في حياتنا، العلماء اهم حاجه في حياتنا، الجيش المصري او الجيوش عموما اهم حاجه، لانها بتقدر تدافع عننا في الوقت ده. انا بحب الجيش المصري طبعا، ان هو الفتره اللي فاتت قدر يعمل يفك اللغز اللي احنا كنا فيه دوت، ان هو ينزل يهتم شويه ان هو يعقم الشوارع، او ان هو يحاول يوجد حلول بديله زي الماسكات او الادوات ادوات التنفس. ده كان مهم جدا ان احنا نلاقي حد يساعدنا. موازين القوى في العالم يا جماعه بتختلف دلوقتي، فاحنا ان شاء الله عايزين لما الازمه تخلص نكون احنا قدرنا نعدي وبقينا اقوى من الاول. يا جماعه حاولوا تخليكم في بيوتكم حرصا عليكم وعلى سلامة أولادكم وأسركم. وإن شاء الله أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يرفع عنا ما نحن فيه من سوء، وأن يرد عنا كل ما هو سوء يا رب العالمين، وأن يشفي أهل الأرض جميعا. اللهم اشف أهل الأرض جميعا يا رب العالمين. اللهم اشف أهل الأرض جميعا يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.